السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ الله بصحة وعافية. طلاب، اليوم راح نتكلم إن شاء الله بالمحاضرة رقم 16 اللي هي موضوع الآزو إنزايم أو أسميه الآزوزايم، يعني نفس التسمية اللي هي أقصد بها الأنزيمات المناظرة أو المماثلة. كبداية عن الآزو إنزايم are enzymes that differ in amino acid sequence but catalyzes the same chemical reaction. ايش اقصد بالآزو انزيم؟ الانزيمات المماثلة او المناظرة للانزيم، هي عبارة عن انزيمات تختلف بتسلسل الاحماض الامينية. يعني نحن مثل ما نعرف انه الانزيم عبارة عن بروتين. البروتين الوحدة البنائية مالته هي احماض امينية. من نجي على الأنزيم، الوحدة البنائية للأنزيم هي عبارة عن أحماض أمينية. فمثلا لو نقول هذا الأنزيم تسلسل الأحماض الأمينية مالته كذا، المناظر الأنزيمي مالته يختلف فقط بتسلسل الأحماض الأمينية، يعني نفس الأحماض الأمينية فقط تسلسله. يعني مثلا أرجينين جوانين، بالعكس هذا جوانين أرجين، هالشكل، يعني مو منتظمين نفس التنظيم. but catalyzes the same chemical reaction، لكن تفعل أو تحفز نفس التفاعل الكيميائي، يعني نفس العمل نفس الوظيفة تشتغل الآزو إنزيم مثل الأنزيم نفسه. المناظرات الأنزيمية نفس العمل تعمل معه، كذلك نفس التفاعل الكيميائي تحفزه. Defined as different variant of the same enzyme having identical functions and present in the same individual. عندنا أيضا يعرف هو على أنه هي متغيرات متعددة أو مختلفة لأنزيم أو لهذا الأنزيم اللي تكون الوظائف متطابقة وموجودة بنفس الفرد، يعني تكون الوظائف نفسها وموجودة، يعني هو نفس الشخص عنده الأنزيم ومناظر الأنزيم مالته، لكن هو هذا بموقع وهذاك بموقع آخر، أو عنده أكثر من مناظر أنزيمي مثل ما تكلمنا عن ال LDH، عن السي كي. كل مناظر أنزيمي موجود بتشيو معين، وهسه راح أتكلم عنه إن شاء الله. فهو إيش هي متغيرات؟ أيضا أعرفه أنه هي متغيرات مختلفة لنفس الأنزيم اللي يعرف يعني اللي هو نفس الوظائف تكون متطابقة موجودة بنفس الفرد. Different isoenzyme forms of a given enzyme are usually derived from different genes and often occurs in different tissue of the body. الازوانزيم او الانزيمات المناظره المختلفه، الانزيمات هذه تتشكل لانزيم مختلف طبعا او الانزيم معين، تكون مشتقه من وين؟ مشتقه من جينات مختلفه، تكون مشتقة من جينات مختلفة، وغالبا ما تحدث بأنسجة الجسم المختلفة. يعني مثل ما ذكرت لكم هسه، من يتكون الآزو إنزيم أو كيف يتشكل، شنو الفورمز مالته، تكون عادة من different genes، من جينات مختلفة اللي تكون بأنسجة الجسم مختلفة. يعني موجود كل مناظر أنزيمي بنسيج جسم معين بالجسم. مثل عندنا ذكرنا ال LDH عنده 5 مناظرات أنزيمية، كل مناظر موجود بموقع معين أو تشيو معين من الجسم. The processes of different kinetic properties such as isoelectric point, pH optimum, substrate affinity. عنده أو يمتلك وظائف حركية مختلفة، أو عفوا الآزو إنزيمية بصورة عامة تمتلك وظائف حركية مختلفة. مثل عندنا النقطة الإلكتروليتية، النقطة الإلكتروليتية as electric point، النقطة الإلكتروليتية أو النقطة المتساوية الإلكتروليتية. درجة الحموضة المثلى اللي أسميه pH الأوبتيمم، pH المثالية. وعندنا substrate affinity اللي هي درجة تقارب مادة الأساس مع بعضها بالنسبة للأنزيمات. يعني أنا قاعد أحكي عن أنزيم معناها مادة أساس وأنزيم، فدرجة تقارب أيضا مادة الأساس مع بعض. هاي الوظائف الحركية للآزو إنزيم. They can be separated by appropriate technique such as electrophoresis.
ممكن انه انا افصل هذه الازو انزيم عن بعضها بتقنيه مثل تقنيه الالكتروفوريسيس. ممكن انا ال دي اتش ارحله بالالكتروفوريسيس، وانت يمكن اخذتم عن هذه التقنيه، عندكم معلومات. يفصل لي مناظر عن مناظر اخر بتقنيه الالكتروفوريسيس. Isoenzyme or isozyme are multiple forms of the same enzyme that catalyzes the same chemical reaction. يعني قلت لكم من بداية المحاضرة الازو انزيم أو أسميها الازوزيم نفس المعنى، هي multiple forms of the same enzyme. يعني هذا خلينا نقول تعريف آخر أو بمعنى آخر إنه هو أشكال متعددة من نفس الأنزيم اللي يحفز نفس التفاعل الكيميائي. هي أشكال متعددة من نفس الأنزيم تحفز لنا نفس التفاعل الكيميائي. يعني من أقلكم طلاب عرفوا لي ازوزيم، تعرفوا لي الفقره الاولى اللي هي اقلكم تذكروا لي، يعني من حيث التركيب انه ديفار امينو اسيد سيكونس، يختلف بتسلسل الاحماض الامينيه، وتقول الديفايند هو عباره عن متغيرات مختلفه لنفس الحامض الاميني بنفس الوظائف بنفس الفرد او بنفس الشخص. هذا التعريف الكامل للازو انزيم. بالنسبه اذا مثلا اقلكم تعريف من حيث يعني الشكل او من حيث التسميه الاخرى، تقول اللي هو ازو انزيم وكذلك هو ازوزيم، يتشكل من اشكال مختلفه لنفس الانزيم اللي يحفز نفس التفاعل الكيميائي. يعني هو تقريبا نفس المعنى لكن باسلوب اخر. المعنى بالبدايه اللي هو شويه داخل تفاصيل اكثر دقه حتى تعرف ايش هو الازو انزيم. هو تمام واشكال مختلفه لانزيم تحفز نفس التفاعل الكيميائي، لكن ايش عرفنا اشكال مختلفه؟ عن طريق انه الاختلاف يكون وين؟ الاختلاف يكون بتسلسل الاحماض الامينيه او بترتيب الاحماض الامينيه اللي موجوده لهذا الانزيم. اجي على different chemical and physical properties، عنده خصائص كيميائيه وفيزيائيه مختلفه. الخاصية الأولى اللي هي الإلكتروفوريتيك موبيليتي، اللي هي التنقل الكهربائي، خاصية التنقل الكهربائي. عندنا الكاينيتيك بروبرتيز، خصائص الحركية. أمينو أسيد سيكونس اللي هي مثل ما ذكرنا تسلسل الأحماض الأمينية. وعندنا الخاصية الرابعة اللي هي أمينو أسيد كومبوزيشن، اللي هي تكوين الأحماض الأمينية. هاي هي الخصائص الكيميائية والفيزيائية المختلفة للأنزيمات المناظرة. إنه هي من حيث التنقل الكهربائي، طبعا التنقل الكهربائي أقصد بها بالتقنيات وبالفصل، عملية الفصل. والكاينيتيك بروبرتيز ذكرت لكم هي بالسلايد السابق. الامينو اسيد سيكونس تسلسل الاحماض الامينيه، وذكرت لكم ايش تختلف تسلسلاتها، وكذلك تكوين الاحماض الامينيه من ازو انزيم الى ازو انزيم اخرى تختلف. explanation for the existence of isoenzyme، كشرح أو توضيح للإكزيستنس الازو انزيم، يعني وجود الازو انزيم. شويه طلاب مرات انا اغيركم بالمصطلحات حتى لا تظلون على مصطلح واحد انه هو الفاوند، اللوكيشن، السيت مغير. لا، الاكزيستنس ايضا اقول لكم اكزيستنس وات الازو انزيم حتى تعرفون موقع او مكانه الازو انزيم مختلفه. Many possible reasons are offered to explain the presence of isoenzyme in the living system. يعني هناك أقصد يتم تقديم العديد من الأسباب المحتملة لشرح وجود الأنزيمات بالأنظمة الحية. عندنا مثلا كأوليغوميريك enzymes consisting of more than one type of subunit. يعني اللي أقصد بها هي إما تكون على شكل أنزيمات متعددة أو قليلة الوحدات، أسميها الأوليغوميريك الأنزيمز، أنزيمات قليلة الوحدات، عدد يعني الوحدات القليلة اللي تحتوينا على أكثر من سب يونت، على أكثر من نوع من سب يونت. يعني أقصد بها أكثر من نوع من الوحدة الفرعية. مثل عندنا حتى أذكر لكم مثال تتوضح لكم الصورة أكثر، اللي هي اللاكتيت دي هيدروجينيز، عندنا ال LDH. ذكرنا من شرحنا ال LDH، ذكرنا أنه هو LDH 1 و 2 و 3 و 4 و 5.
بس من نجي على 1 وين موجود؟ عندنا الوحدة البنائية اللي هي الهارت والإج والإم، اللي هي الهارت والمصل. فعندنا بالنسبة لل LDH بال1 موجود بالهارت، يعني الوحدة البنائية تكون هارت هارت. بينما بال LDH5 عندنا الوحدة اللي تكون وسط بالمصل، فالوحدة البنائية تكون MM. كذلك عندنا نفس الحالة بالكرياتين كاينيز. من ذكرنا الكرياتين كاينيز الام والبي، الام اللي هو المصل والبي اللي هو البرين. فالسي كي الام بي ذكرنا معناه موجود بالمصل والبرين، الام ام معناها بالمصل، والبي بي موجود بالبرين، وهكذا. فهاي اقصد بها اللي هي الوحدات الانزيمات قليلة الوحدات اللي تحتوي على اكثر من سب يونت وحدة، اللي هي LDH والسي كي. An enzyme may be active as a monomer or oligomer. هذه الأنزيمات اللي تكون الأنزيم، أو قد يكون الأنزيم نشط بشكل كمونومر أو أوليغومر. يعني المونومر أقصد بينه أنزيم أحادي أو كبادئ يعني لمسار تقويضي أو بنائي معين، مثل عندنا الجلوتاميت ديهيدروجينيز اللي هي رمز له GDH. كذلك عندنا الجلايكوبروتين انزيمز اللي هي الانزيمات البروتين السكري. Difference in carbohydrate content may be responsible for isoenzyme. قد تكون الاختلافات في محتوى ايش؟ في محتوى الكربوهيدرات اللي تكون مسؤولة عن الانزيم المتناظر. يعني اقصد بها الانزيمات البروتين السكري اللي تكون تحتوي على كربوهيدرات، او الاختلافات تكون محتوى الكربوهيدرات اللي تكون وين مسؤولة عن هذا الازو انزيم. مثل عندنا الالكالاين فوسفاتيز. عندنا الالكالاين فوسفاتيز طبعا تكلمنا عنه، اللي هو الاي ال بي باسهاب في الكورس الاول، وتحدثنا عن هذا الانزيم اللي هو عباره عن بروتين سكري. تكون يعني بتركيبته تختلف الكربوهيدرات اللي تكون مسؤوله عن الانزيم المناظر. طلاب، نحن كازو انزيم يعني بينه امثله كثيره. ذكرنا اللي هي ال LDH، ال CK، عندنا ال ALP، هاي كلها مذكورة عندكم بالسيلبس. وعندنا الألدوليز. بما أنه نحن من شرحنا هاي الأنزيمات ذكرنا عنا ذكرنا إيش هي الأزو إنزيم مالتها، ما راح ندخل بتفاصيلها لأن صار عندنا تصور إيش هي. فقط إعادة سريعة أنه هي ضمن تصنيفها أو ضمن وجودها عشان توجد عشان صنفناها. بالنسبة للأوليغوميريك إنزيم عندنا ال LDH وال CK. بالنسبة للإنزيمات اللي هي مونومر تعتبر أو أوليغومر عندنا الجلوتاميت ديهيدروجينيز. بالنسبة للأنزيمات اللي هي جلايكوبروتين إنزيم عندنا أنزيم ال ALP اللي هي إيش هاي أنزيمات مو عشوائية، أنزيمات اللي بيها آزو إنزيم، أنزيمات اللي تعتبر يعني معاها آزو إنزيم. ما راح ندخل تفاصيل كثيرة ال LDH وال CK، فقط بس أعيد لكم يعني تذكير سريع إنه هي ال LDH تحتوي على 5 مناظرات أنزيمية اللي هي 1 و 2 و 3 و 4 و 5، وعندنا ال CK اللي هي 3 مناظرات أنزيمية كل من هي ال MM وال BB وال MB. How can azo enzyme be used clinically؟ يعني أنا شلون أو كيف يتم استخدام الإنزيمات المناظرة سريريا؟ كيف أنا ممكن أستفاد من قياسها سريريا؟ وهذا هو اللي يهمنا، اللي هو موضوع محاضرة يعني أو موضوعنا نحن بشكل عام، إنه أنا أدرس كيمياء سريرية. Serum enzymes and azo enzymes are of clinical interest because they can be used as molecular markers of tissue damage. عندنا بالنسبة للسيرم الإنزيم أو الآزو إنزيم تعتبر ذات أهمية سريرية، لأنه يمكن استخدامها كإيش؟ كمولكيولار ماركر أوف تيشو دامج، كعلامات جزيئية لتلف الأنسجة. يعني مصل الأنزيم أو مصل الأنزيم المناظر تعتبر ذات أهمية سريرية. السبب لأنه هي تعتبر كعلامات جزيئية لتلف الأنسجة. Normally,
Cell membranes are impermeable to enzyme and hence enzyme activities in the serum are very low compared with this in cells. يعني عادة عندنا غشاء الخلية ايش يكون بيه؟ يكون غير نفاذ impermeable to enzyme، يعني يكون غير نفاذ للأنزيمات. بالتالي فإن أنشطة الأنزيمات في المصل عشان تكون منخفضة جدا مقارنة بتلك الموجودة في الخلايا. هذا كمثال يعني كتوضيح كلام انه نحن من دائما نقول انه اغلب الانزيمات اللي موجوده بالتشيو من يصير تلف بالتشيو تتحرر الى المصل. ليش؟ لان عندنا غشاء الخليه اللي موجود تكون غير نفاذ للانزيمات، فعندنا أنشطة الأنزيمات بالمصل تكون منخفضة جدا، يعني عندنا الخلية ما تخلي الأنزيم ينفذ، فبالمصل تكون منخفضة جدا مقارنة بتلك الموجودة بالخلايا. فمن نعرف أنه صار ارتفاع بهذا الأنزيم عن الحد الطبيعي، معناها إيش كان حدث؟ كان حدث تلف بالأنزيم بحيث خلى الخلية تخلي هذا الأنزيم يتحرر إلى مجرى الدم. هذا دائما المثال دائما نذكره، حبيت انه اذكركم حتى تعرفون تتصورون ايش هو يصير. هذا الكلام انه من اخركم كيف انه الانزيم يخرج الى مجرى الدم او كيف ترتفع نسبته. اشرح لي هي بصوره يعني سريريه، تقول انه يعني الغشاء الخليه يكون غير نفاذ للأنزيم، وبالتالي فإن فعالية الأنزيم تكون منخفضة وسط بمجرى الدم مقارنة عنه بالخلايا. The tissue damage which renders the cell membrane permeable will result in the leakage of soluble cell contents including enzyme into the serum. من يصير تلف بالأنسجة أو يؤدي تلف الأنسجة اللي يجعل غشاء الخلية شبينه قابلا للاختراق، يعني permeable يكون نفاذ أو قابل للاختراق، يؤدي إلى إيش؟ إلى تسرب leakage of soluble cell اللي يحتوي contain including enzyme واللي راح يكون بالسيرم. يجعل غشاء الخلية قابلا للاختراق إلى تسرب محتويات الخلية القابلة للذوبان بما في ذلك الأنزيمات إلى المصل. محتويات الخلية ما راح تنزل إلى مجرى الدم، راح تكون قابلة للذوبان، تذوب بمجرى الدم وتصير بمصل الدم. أنا من أتقدر الأنزيم بالمصل أشوفه مرتفع، معناها أكو خلل كان حدث بهذا التشيو اللي خلى الأنزيم يخترق غشاء الخلية ويتحرر إلى مجرى الدم. فإذا أخذكم كيف أنا ممكن أستخدم الآيزوإنزيم يعني أو كيف أستخدمها سريريا؟ أنا أستخدمها سريريا لأن هي يعني علامة جدا مهمة جزيئية أو كعلامة جزيئية لتلف الأنسجة. وأشرح بصورة عامة شلون يحدث أنه غشاء الخلية هو غير نفاذ للأنزيمات، ففعاليته جدا منخفضة وين؟ بالمصل مقارنة بالخلايا. من يصير تلف، من يصير دامج، راح يصير يخلي غشاء الخلية يكون نفاذ والأنزيمات راح تخترق هذا الغشاء، وبالتالي يكون سائل قابل للذوبان أو محتويات الخلية تكون قابلة للذوبان، تذوب بمصل الدم اللي يحتوي على الأنزيمات أو الآيزو أنزيم. طلاب، مثل ما ذكرت لكم انه انا تكلمت عن ال LDH وال CK وال ALP، بقانا الالدوليز اللي هو ما تطرقنا له وما ذكرنا له، راح اتكلم عنه كمثال ايضا يعتبر عن الازو انزيم. السيرم aldolase. This enzyme converts a form of sugar called glucose into energy. هذا الانزيم يحول شكل من السكر اللي يسمى الجلوكوز إلى طاقة. يعني يقول هذا الأنزيم إيش يعمل؟ يحول السكر اللي شكله على شكل جلوكوز إلى طاقة. This process required a number of different steps. One important component in the process is an enzyme known as aldolase.
يعني يحول هذا الأنزيم قلنا الجلوكوز إلى طاقة. هذه العملية تتطلب عددا من الخطوات المختلفة different steps. يعني مثل ما أخذتم بالعام بالحياتية كيف أنه أخذنا الجلايكوليسيس والجلايكوجينيسيس وإلى آخره من المسارات الأيضية المختلفة للجلوكوز. فمسار مختلف، يعني مادة تتحول إلى مادة هذا الأنزيم مسؤول عنها. فسلسلة هي عبارة عن سلسلة من خطوات تتكون هذا المسار الأيضي. فهاي العملية تتطلب عددا من الخطوات المختلفة. أحد هاي المكونات المهمة بالعملية هو أنزيم يسمى الألدوليز. أحد مكونات، وهي تقريبا الخطوة الرابعة لو احنا نجي نتكلم عنها. Aldolase is a glycolytic enzyme that catalyzes the conversion of fructose 1,6-diphosphate to glyceraldehyde 3-phosphate and dihydroxyacetone phosphate via the glycolysis metabolic pathway. فالألدوليز هو عبارة عن أنزيم جلايكولي، يعني سكري، يحول الفركتوز 1,6 دايفوسفات ثنائي الفوسفات إلى جليسيرالديهايد 3 فوسفات ومادة أخرى اللي هي داي هيدروكسي أسيتون فوسفات. يعني يحول الفركتوز 1,6 دايفوسفات إلى منه إلى الجليسيرالديهايد 3 فوسفات والداي هيدروكسي أسيتون فوسفات، يحول إلى هذه المادتين. هذا اللي يسمينه منه المسار الجلايكوليسيس أو المسار الأيضي للجلايكولايسيس. الجلايكولايسيس اللي هو مسار الجلايكولايسيس اللي أخذتمه، أو عملية التمثيل الغذائي للجلوكوز اللي أخذناها بالعام الماضي، اللي عشان أحول جزيئة واحدة من الجلوكوز إلى طاقة على شكل ATP، وإلى بالنهاية المكون النهائي طبعا خطوات كثيرة إلى البايروفيت. فلو قلت لكم الألدوليز بأيما باثوي يدخل، ايش يحول لنا؟ يكون أحد الخطوات المهمة تقريبا هو الخطوة الرابعة، يحول بالجلايكولايسيس باثوي، يحول الفركتوز 1,6 دايفوسفات إلى جليسيرالديهايد 3 فوسفات ودايهيدروكسي أسيتون فوسفات. There are 3 cytosolic isoenzyme. عنده 3 مناظرات أنزيمية يعني بالخلية. Aldolase 1 Aldolase A found which predominant in muscle. يعني عندي الألدوليز A موجود بالمصل، Aldolase B found in the liver, Aldolase C found in the brain. ال A موجود بالعضلات، ال B موجود بالكبد، والC موجود وين؟ موجود بالدماغ. Aldolase A is present most significantly in skeletal and heart muscle. Damage to skeletal muscle produce high serum levels of aldolase. عندنا الألدوليز اللي هو أي موجود بالهيكل العضلي وعضلة القلب، وتلف الهيكل العضلي ينتج مستويات عالية من أنزيم الألدوليز. يعني الأنزيم الألدوليز أي هو يظهر وين؟ بصورة يعني سريرية بالهيكل العضلي وكذلك بعضلة القلب. من أقصد أقول سكيلتال، يعني سكيلتال مصل، يعني أقصد بها الهيكل العضلي وأيضا عضلة القلب. فدامج to skeletal muscle يعني تلف بالهيكل العضلي produce high serum level of aldolase، ممكن إنه يرفعنا من مستوى الألدوليز. هاي الملاحظة خلوها ببالكم، يعني راح بعد شوية أجي أشرح لكم كيس معين تخص هاي الملاحظة، إنه الألدوليز أي وين؟ ايش يشخص لي؟ يشخص لي تقريبا الهارت أتاك، يعني الهارت أتاك أو الهارت ديزيز بصورة عامة. بالنسبة للكلينيكال significance of serum aldolase، الأهمية السريرية لهذا الألدوليز elevated in يرتفع بأي محالة بالبروسيسيف muscular dystrophy، بحالة ضمور العضلات التدريجي أو التقدم.
فيرال هيباتيتس أيضا يرتفع بحالة منه؟ حالة التهاب الكبد الفيروسي. Advanced cancer of prostate حالة سرطان البروستات المتقدم. يعني حالات ممكن إنه يرتفع بها الألدوليز بحالة ضمور العضلات التدريجي والتقدمي. عندنا التهاب الكبد الفيروسي. تشوفون يعني التهاب الكبد تابع لمن للكبد لأنه الألدوليز بي موجود بالكبد. عندنا الأولى الماسكولار ديستروفي موجود لأن الألدوليز أي موجود أيضا موجود بالألدوليز أي موجود بالعضلات. وعندنا الادفانس كانسر اوف بروستات، عندنا الحالات او سرطان البروستات المتقدم، حالات متقدمه من سرطان البروستات. Why is the aldolase test ordered؟ لماذا يطلب هذا الفحص؟ او لماذا اطلب انا فحص الالدوليز؟ نحن عشان نقول قليل كنا استمعنا عنه بالمختبرات انه الالدوليز ينطلب. The aldolase test measure the amount of aldolase in your blood. يقيس لنا كمية الالدوليز أو بالدم. An increased level of this enzyme may indicate a serious health problem. زيادة مستويات هذا الأنزيم تعني أن هناك سلسلة من مشاكل صحية معينة. Elevated aldolase is usually a sign of muscle or liver damage. ارتفاع هذا الأنزيم يعني لي أنه أكو تلف بالعضلة أو يعني بالكبد. For example يعني أنا من ارتفع عندي هذا الأنزيم أقول أكو معناها علامة معينة أنه أكو تلف بالعضلة والكبد. For example اللي هو قلت لكم هاي النقطة اللي خلوها ببالكم وحاجة أشرحها اللي هو كيس معين. muscle damage from a heart attack. صار تلف بالخلايا بالعضلة نتيجة إيش؟ نتيجة نوبة قلبية. releases aldolase in large quantities. فارتفعت عندنا كميات عالية من أنزيم الألدوليز. liver damage such as hepatitis or cirrhosis raises aldolase level as well. كذلك عندنا بحالة الهيباتيتس أو السيروسيس اللي هو أقصد بين التهاب الكبد أو تشمع الكبد raises aldolase level as well. كذلك ارتفع عندنا مستوى الألدوليز. يعني حالة صار عندي تلف بالعضلة، تلف بالعضلة نتيجة إيش؟ نتيجة عندي حالة هارت أتاك. صارت عندي حالة نوبة قلبية فصار عندي تلف بعضلة، تلف بالعضلة أدت إلى رفع الألدوليز إلى كميات عالية مثل ما أنا ذكرت لكم هسه هذا السلايد. لكم الألدوليز أي اللي هو يعني يشخص سريريا بين وين بالسكيلتال اند هارت مصل. فدامج بالسكيلتال مصل أدى إلى رفع هذا الأنزيم. تلف بالنسيج أو بالهيكل العضلي رفعنا هذا الأنزيم. ونتيجة إيش؟ نتيجة مثلا حالة هارت أتاك ريليز الدوليز انلارج فرفعت لنا من تحرر هذا الأنزيم. نتيجة الهارت أتاك حالة نوبة قلبية عملت تضرر بالعضلة بالتالي رفعت لنا من الأنزيم الألدوليز. معناها أكو مشكلة صحية أو مشكلة وين؟ مشكلة بالعضلة أو مشكلة بالقلب. such as كذلك الحالة بالنسبة للهيباتيتس والسيروسيس. هاي أمراض تابعة لمن تابعة لأمراض الكبد. كذلك ممكن أنه ترفع لنا من مستوى الألدوليز عن الحد الطبيعي. In the past بالماضي the aldolase test was used to look for liver or muscle damage. Today doctors use more specific blood tests including creatine kinase CK, alanine aminotransferase ALT واسبارتيت aminotransferase اللي هي ال AST. هنا بالماضي كان الانزيم الالدوليز او فحص الالدوليز يستخدم لانه يوضح لي هل تلف العضلات وتلف الكبد. لكن حاليا يعني بعصرنا الحالي اليوم الاطباء قاموا يستخدمون او يطلبون فحوصات اكثر دقه بهذه تحديد دامج للليفر والمصل اكثر دقه من الالدوليز.
يعني هاي الفحوصات هاي تكون أكثر دقة للتحديد إنه حالة liver or muscle damage، حالة تلف بالخلايا أو عفوا تلف بالعضلة أو بالكبد حاصل عن طريق الألدوليز، لا ظهرت أكثر دقة من اللي هي عند السي كي يشتغل على المصل لأنه هو موجود أيضا بالمصل. عندنا الاي ال تي والاي اس تي هذول تابعين للكبد اللي هي جي او تي والجي بي تي اللي تكلمنا عنها، فهذول قام يشوفوها أكثر دقة، الأنزيمات أكثر دقة من الألدوليز. لكن هو كان قديما يستخدم انه فعلا ليش؟ لانه هو موجود المناظرات موجوده بالليفر وبالمصل، لكن حاليا الاطباء لا وجدوا اللي هي فحوصات اكثر دقه. يعني اذا قلت لكم هل يستخدم انزيم الالدوليز يعني بوقتنا الحالي او ما زال اكو اللي مثلا لا اكو، او ايش هي الفحوصات الاكثر دقه منه، او هو الادق لو اكو فحوصات اكثر دقه منه. يعني من هالتشكيل هاي تكون من تقرون، خلوا ببالكم انتم تطلعون السؤال من الفقره. The aldolase test is no longer used routinely. يعني انزيم لم يعد يستخدم اختبار الالدوليز بشكل روتيني، لكن however it may be ordered if you have muscular dystrophy. لكن يطلب في حالة ايش؟ يطلب في حالة انه حالة الضمور العضلي، و it can also be used to assess rare genetic disorders of the skeletal muscle such as dermatomyositis والبوليمايوستيس اللي هي أقصد بها يعني. فلو أقولكم لماذا يطلب هذا الفحص أو بأي حالات ممكن أن يطلب هذا الفحص، ممكن يطلب بحالة الماسكولار ديستروفي، حالة ضمور العضلات، وكذلك ممكن أنه يستخدم كأسز جينيتيك ديزوردر، ممكن أنه يستخدم لتقييم الاضطرابات الوراثية النادرة، مثل عندنا التهاب الجلد العضلي اللي هي ديرماتومايوستيس، التهاب الجلد العضلي، وكذلك عندنا البوليمايوستيس اللي هو التهاب العضلات. هاي الحالات ممكن انه يشخصها او يحددها الالدوليز. طلاب بالنسبه يعني المحاضرات بعد ما تقروها ركزوا على المصطلحات الطبيه، يعني هاي المصطلحات الامراض، لان هذا المرض ممكن انه يربط لكم باي انزيم يستخدم. يعني ممكن ان تجيكم حالات كيسات انه هذا حاله الديرماتومايوستس منه ايما انزيم ممكن انه يشخصه، حاله البوليمايوستس ايما انزيم ممكن انه يشخصه منه يستخدمه، والى يعني من هذه الامور. يعني اذا يجيكم الواي is the aldolase test ordered، متى يطلب هذا الفحص؟ هو يطلب بحالة إنه يقدر لنا يعني كمية من كمية الألدوليز بالدم والارتفاع، ومعناها يعطينا إشارة على إنه أكو مشاكل صحية. وترجعوا تذكروا لي هو يستخدم بحالة، يطلب بحالة الماسكولار ديستروفي، ويطلب بحالة أسس رار جينيتيك ديزوردرز. هاي الحالة of the skeletal muscle، حالة تقييم الاضطرابات الوراثية النادرة لمن لحالة الهيكل العضلي، مثل عندنا الديرماتومايوستس والبوليمايوستس. يعني أقول لكم بأي حالات يطلب بهاي الحالات، ويطلب كأنه عنها أكو مشاكل صحية، ويطلب بحالة حالتين اللي هي ضمور العضلات، ممكن إنه يعني يطلب هذا الفحص، وكذلك فحص الاضطرابات الوراثية النادرة. طلع إلى حد هوني إن شاء الله انتهت محاضرتنا بالنسبة للآزو إنزيمز. أي سؤال أو استفسار إن شاء الله نجاوبكم علينا بإذن الله. طلاب أي سؤال أو استفسار ممكن إنه نجاوبكم علينا. المحاضرة واضحة؟ أكو سؤال؟ افتح باب الأسئلة والأجوبة. العفو ست، قصدك في التسجيل؟